اقول بسم الله ابتدي الخالق الجبار. اي بسم الله ابتدي الخالق الجبار، عالم الغيب كل مختفى به. يا الله يا المعبود يا نافع يا ضار، دعيتك وابي منك الاستجابة. ابيك تبيض وجه ما اقوله من اشعار قدام اهل الفعل واهل الذرابه. الله. اخوك ايش ما زعل وياك، صيح بصوت مو هو. اي اخوك ايش ما عمل وياك، صيح بصوت مو هو. امروتك من نقول اليوم ماك احلى من الامروه. الله الله. اخوك ايش ما عمل وياك، صيح بصوت مو هو. امروتك من نقول اليوم ماك احلى من الامروه. خيعانك تصيح الناس لما توفي الخوه، خيعانك تصيح الناس لما توفي الخوه. ولا تدور العيلة ويا اخوانك. الله الله. خل عينك على الخوان واترك دوم حكي الغش، واخذ عبره وشوف الطير قضى عمره يلم بالعش. رمش العين رمش عينك لمن يلفوك بسط ليهم وافرش. والله رمش عينك لمن يلفوك بسط ليهم وافرش. ولاخوانك صير انت مراية. الله الله الله. اخوتك يوم عجل خيل ترى بيهم تقر عيون. اخوتك سيف عد يمناك سلم يصير الكون. الله. اخوتك يوم عجل خيل ترى بيهم تقر عيون. اخوتك سيف عد يمناك سلم يصير الكون. من موسى اخذ عبره باخو حارب ترى فرعون. واخوانك يا سيف الضيجه. الله. طريق الموت عمره حسبة السنتين. وازرع طيب دوم وعوف فعل الشين. بالك يوم بالك توقع من العين، محسوبة اللحظة بدنيانا. الله. طبعا ختام هاي الهوسه الامرأة شهيدة من الجبور، أمية الجبوري. فاقول أمية تصير 10 أزلام. الله يرحمها. ما قدروها حد الموت. واللي يجهبها قام يصيح دخيلك رب عال الصوت. ظل عمره يهاب الماي كل اللي سمع بالموت. والله ظل عمره يهاب الماي كل اللي سمع بالحوت. وامر لي بزودك علوها، وامر لي بزودك علوها.